درسين فيه سليم مفيش فيهم مشكله، بس الدرس الاولاني كله تمهيد للي جاي بعد كده، تمهيد بيأسسك للي جاي بعد كده. اتفقنا؟ لازم نفهمه كويس جدا. وبعد كده ندخل في اللي بعد كده في حساب المثلثات. اول درسين حساب المثلثات، الدرس الاولاني هناخده كله النهارده او ممكن نسيب نقطه بسيطه للحصه الجايه مع الدرس الثاني. واللي بعد كده امر وايه كويس، الدرس الثاني بفضل المهام كويس. اللي جاي بعد الدرسين بقى من اول الدرس الثالث كله مهم جدا. لو انت اتاخرت في اي حاجه او ما فهمتهاش هتبقى مشكله عندك. ركز في حساب المثلثات بالذات، ممنوع الغياب فيه خالص. ممنوع الغياب في حساب المثلثات اللي باكد عليك اهو، عشان هتيجي في الناس في الاخر هتلاقي مش فاهمه حساب مثلثات اصلا. ويطلع ثانيه ويطلع ثالثه مش فاهم، لان تاسيس حساب المثلثات كله اولى ثانوي. مفيش ثانيه ثانوي، ثانيه ثانوي وحاجات سهله ما تلاقيش كده. التاسيس كله فين؟ اولى ثانوي الترم الاول، والترم الثاني كمان مبني على الترم الاولاني. يعني اهم ترم عندك في حساب المثلثات كله هو الترم ده. اتفقنا؟ تعال نفهم بقى الموضوع من الاول. جاي بيقول لي في اول درس في حساب المثلثات درس اسمه لازم معايا. اول درس اسمه الزاويه الموجهه. يعني ايه الزاويه الموجهه؟ يا مستر ما هي زاويه زي اي زاويه كنا بناخدها في الايه؟ في الاعدادي. مش الزاويه هي اتحاد شعاعين لو ما نفس نقطه البدايه، ادي شعاع وادي شعاع. لو ما نفس نقطه البدايه فكونوا لي زاويه. الزاويه دي يا بنت كنت بقول عليها زاويه ايه؟ ا ب ج او ج ب ا. الكلام ده في الهندسه. في حساب المثلثات متوجهه، يعني ليها نظام، يعني ليها ضلع بتبدا بيه وضلع بتنهى بيه، تمام كده؟ يعني انا عندي هنا مثلا لو هو عامل لك سهم كده يبقى هو بادئ من الضلع مين؟ ب ا او ا ب، وناهي بالضلع مين؟ ب ج. يبقى انت لما تيجي تسال على الزاويه دي او تيجي تقول لك الزاويه دي اسمها ايه تقوم قايل له ايه؟ ا ب ج. ما ينفعش تقول له ساعتها ج ب ا. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ شايف السهم طالع منين؟ طالع من الضلع مين؟ ا ب. عشان كده ساعتها الضلع ا ب ده اسمه ايه؟ اسمه ضلع ابتدائي، لان انا بدات بيه. شايف السهم يا حبيبي؟ هو اللي حاطط لي السهم. قال لي السهم طلع من هنا لهنا، يعني ده ضلع ابتدائي، والب ج ما يبقى اسمه ضلع ايه؟ نهائي. اسمه ضلع ايه؟ نهائي. يبقى الب ا ده ضلع ابتدائي والب ج ده ضلع نهائي، مفهوم الكلام؟ لو عايز تعملها على شكل زوج مرتب بكتب له هنا الضلع الابتدائي وهنا الضلع النهائي. هو مين الضلع الابتدائي؟ ا ب او الشعاع ب ا. ومين الضلع النهائي؟ الشعاع ب ج. ده لو على شكل زوج مرتب. طب لو الزاويه دلوقتي اسمها ايه؟ زاويه ايه؟ ا ب ج ولا ج ب ا؟ ا ب ج. ببدأ بالضلع مين يا فرح؟ الضلع الابتدائي. مين؟ ا ب ج. يبقى زاوية ا ب ايه؟ مفهوم الكلام ولا مش مفهوم؟ يلا معايا يا شنى جاوبي معايا. الزاوية اللي قدامي النقطة دي اسمها ج والنقطة دي ب والنقطة دي ا. قام عامل لي السهم جاي كده. يبقى مين هنا الضلع الابتدائي؟ ج ب او ب ج. هو ده الضلع الايه؟ الابتدائي اللي هو ده. طب مين الضلع النهائي؟ ا ب او ب ا. ده الضلع النهائي. طب لو انا عايز اكتب زوج مرتب بكتب الاول الضلع الابتدائي اللي هو مين؟ الشعاع ب ج. والضلع النهائي الشعاع مين؟ ب ا. اتفقنا؟ طب لو انا عايز اكتب الزاويه، ايه الزاويه يا حبيبه؟ ج ب ا. يا مستر هتفرق ان انا اقول له ا ب ج من ج ب ا؟ اه طبعا. في حساب المثلثات بتفرق. لو انت ماشي ا ب ج هتمشي كده، انما انت ماشي ج ب هتمشي الناحيه الثانيه. العكس بيختلف. في اتجاه اسمه مع عقارب الساعه، وفي اتجاه اسمه عكس عقارب الساعه. سمعتوا من الكلام ده قبل كده؟ انا هفهمه لك الاول وبعد كده بقول لك مع عقارب الساعه وعكس عقارب الساعه يعني ايه، عشان ما نحفظش كده وخلاص. اتفقنا؟ الاتجاه اللي انت عارفه دايما يقول لك ايه؟ في درس العلوم مثلا او حتى في الفيزياء او اي حاجه يجي يقول لك ايه؟ مع عقارب الساعه، عكس عقارب الساعه. وانت قاعد اصلا ولا انت داري اي حاجه، وايه العكس وايه الموجب وايه اللي مع ومع بالموجب ولا بالسالب ولا ضد. اتفقنا؟ فاحنا هنفهم الكلام ده باسلوب بسيط عشان نفهم. حساب المثلثات دايما انا مش هديك قوانين فيه في الاول خالص. يعني الحاجه من غير قوانين تبقى كويسه ان انت تبقى فاهم. انت فاهم هتحل. ماشي؟ سيب القوانين لوقت القوانين المهمه. عشان كده في دروس اهم دروس عندك من اول الدرس الثالث وانت طالع كده. الدرس ده مشهور في الكتاب كاتب لك يجي 3 4 5 صفحات او 10 صفحات قوانين. كلها قوانين. لو جيت تفتح الكتاب انت مش هتفهم حاجه، تقوم قافل.
عشان كده حساب المثلثات بيبقى فيه ازمه وازمه كبيره جدا. انما انت لو فاهم هلخص لك المنهج دايما في حساب المثلثات، لما باجي الم لك المنهج كله هتلاقيني برسم لك رسمه فيها المنهج كله بتاع حساب المثلثات دايما. فانت هتتعود بعد كده على الرسومات معايا. اشتغل وافهم. انا دلوقتي يا علي ده اسمه السهم طالع من هنا، ده اسمه ايه؟ ضلع ابتدائي. وده اسمه ضلع ايه؟ يبقى الزاويه اسمها ايه؟ ا ب ج. طب يا مستر السهم نازل لتحت كده يبقى ده ضلع ايه؟ ده ضلع ايه؟ يبقى الزاويه اسمها ايه؟ ج ب ا. اتفقنا؟ طب لو انا يا ايمان قمت عامل السهم كده يبقى السين عين ده اسمه ضلع ايه؟ والسين صاد ده اسمه ضلع ايه؟ يبقى الزاويه اسمها ايه؟ عين سين صاد. بس كده. في مشكله في الكلام ده؟ تمام. تعال نشوف معايا. فاكر انت الاربع ارباع اللي كنت بتاخدهم في ثالثه اعدادي؟ ربع اول ثاني ثالث رابع. ده الربع الايه؟ انا ده الربع الاول. ده الربع الايه؟ الثاني. ده الربع الايه؟ الثاني. ده الربع الايه؟ كان في ناس تيجي في ثالثه اعدادي تقول لك يا مستر اشمعنى ده الاول وده الثاني؟ ليه ما نمشيش اول ثاني ثالث رابع؟ اشمعنى الترتيب ده؟ كنا دايما نقول لك لا هو الترتيب ده المفروض انت تبقى حافظه. طب تعالى بقى افهمهولك. انا لما باجي ابدا دايما ببدا من الجزء ده. طبعا ده محور الايه؟ السينات. وده محور الايه؟ الصادات. محور السينات في جزء يمين بالموجب وفي جزء بالسالب. ومحور الصادات نفس الكلام، في جزء بالموجب وجزء بالسالب. لما دايما اجي ببدا الزاويه بتاعتي ببدا من الجزء الموجب من محور السينات، يعني الضلع ده. دايما ببدا الزاويه منه، عشان كده الزاويه دي اسمها صفر، دي اللي انا ببدا بيها. كام؟ صفر. بمشي الربع الاول كله لحد ده بيبقى كام هنا بقى؟ 90. يعني الزاويه دي زاويه قائمه، دي جنبها برضه قائمه، دي قائمه ودي قائمه. عشان يبقى الاربع تسعينات عاملين 360. اللفه كلها كانت بكام؟ ب 360. ماشي يا جنه؟ اللفه كلها بكام؟ 360. يبقى يا جنه الربع الاول من كام لكام يا جنه؟ طب الربع الثاني من 90 لحد كام؟ 180. يا مستر عشان 90 زائد 90 يبقى 180. طب الربع الثالث هنزود 90 كمان يبقى 270 لحد ما اوصل لده. يبقى الربع الثالث من 180 ل 270. الربع الرابع من 270 لحد 360. يبقى الصفر هو البدايه وبنهي عند ال 360 اللي هو نفس المكان بتاع الصفر. لان اللفه كلها بكام؟ ب 360. واخد بالك انت بتلف ازاي ولا مش واخد بالك يا دعاء؟ دعاء انا هقول ايه شغلي ده؟ محدش يبص في اي حته انا معاك. طب انا بص ازاي انا بمشي ازاي؟ بمشي ازاي؟ بمشي هنا ربع اول ثاني ثالث رابع. ده القياس الصحيح الطبيعي اللي انت المفروض تمشي بيه. القياس ده لو مشيت بيه يبقى بالايه؟ بالموجب. يبقى انت ماشي اول ثاني ثالث رابع. طب لو انت لقيت في مساله واحد بيقيس من تحت ماشي رابع ثالث ثاني اول يبقى ده بالايه؟ الثالث. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ يبقى الطبيعي بتاعك ان انت تمشي اول ثاني ثالث رابع. صح ولا مش صح؟ ده الطبيعي بتاعك. يعني الطبيعي بتاعي يا مستر اكون ماشي ازاي؟ ماشي كده يا مستر. ده كده بالايه؟ بالموجب. صح ولا مش صح؟ طب يا مستر لو لقيت واحد ماشي من تحت، يعني بص كده احنا ماشيين ازاي؟ ماشي اول ثاني ثالث رابع، فعشان كده بالايه؟ بالموجب. صح ولا مش صح؟ طب لو لقيت واحد ماشي من تحت كده رابع ثالث ثاني اول، يبقى ده كده ايه؟ ده عكس اللي احنا ماشيين بيه، يبقى ده قياس ايه؟ سالب. يبقى اللي تلاقيه ماشي اول ثاني ثالث رابع بالعدل طبيعي كده موجب، انما اللي تلاقيه بيقيس من تحت ده بالايه؟ بالسالب. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا. ممكن دلوقتي ولا اجيب لك سيره عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه لان انا فهمت خلاص. تيجي نشوف الزوايا بالموجب ولا بالسالب دلوقتي؟ يا مستر انت قلت لي ان الاتجاه بيفرق، واحد بيبقى بالموجب ولو عكسته بيبقى بالايه؟ بالسالب. تيجي نشوف الكلام ده؟ يلا يا نور كده معانا. هي اللفه كلها المفروض تكون بكام؟ 360 صح؟ يجي يديك حته ب 50 وعايز بقيتها. تلاقي في الكتاب او في المدرسه مثلا حد بيحفظك قانون يقول لك احفظ قانون كذا، احنا مش هنحفظ قانون. اتفقنا؟ انا بتعامل بالفهم. اللفه كلها هنا بكام؟ 360 شيلي لي منها ال 50. يا مستر 360 شلت منها ال 50 ادتني 310 درجه. يبقى الزاويه دي 310. ايه الحرف اللي مكتوب ده؟ اسمه سيتا. الحرف ده اسمه ايه؟ سيتا، اختصار لكلمه زاويه. يعني بدل ما اقول لك زاويه س ص عين عين ص س زاويه ا ب ج بقول لك سيتا. سيتا دي يعني الايه؟ الزاويه.
سيتا اختصار لكلمه الزاويه، يعني الزاويه دي ب 50 انا عايز سيتا اللي انا معلم لك عليها دي، انا عايز الزاويه. سيتا دي اللي هي الايه؟ الزاويه. الزاويه دي هتكون بكام يا شباب؟ 360 ناقص 50 طلعت ب 310. طب الزاويه دي يا ايمان بالموجب ولا بالسالب؟ انا ما اعرفش، انا لسه هروح اشوف. مش انا واقف هنا، مش انا بقيس من هنا الزاويه دي، بص كده معايا اعملها باللون الاحمر. انا وقفت هنا وقمت عامل محاور. بص لي كده على السهم ماشي، مش المفروض ده ربع اول ثاني ثالث رابع؟ بص كده عليه ماشي ازاي؟ اول ثاني ثالث رابع، بالموجب ولا مش بالموجب؟ طبيعي اهو، يبقى الزاويه دي بالايه؟ بالموجب، يبقى 310 درجه من غير ما احفظ اي قانون، اتفقنا؟ طب تعالى نجيب اللي تحت. الزاويه المفروض كلها على بعض اللفه بكام؟ 360 شلنا منها 90 طلع لي 200. بالموجب ولا بالسالب؟ انا لسه هشوف. قمت جاي عامل المحاور بتاعته اهو، ادي اول ثاني ثالث رابع. بص على السهم ماشي ايه؟ رابع ثالث ثاني اول، ماشي بالعكس يبقى بالايه؟ يبقى سالب 270 درجه. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ من غير ما اقول ولا مع عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه. لو انت عايز تربط الاثنين بقى ببعض ماشي مفيش مشكله. بص الاتجاه اللي بالموجب، مش انت لما بتمشي اول ثاني ثالث رابع بيبقى بالموجب؟ اصلا الاتجاه ده عكس عقارب الساعه، لان الساعه بتمشي من تحت لفوق كده، يبقى ده مع عقارب الساعه، واللي فوق ده ضد عقارب الساعه. صح الكلام ولا مش صح؟ عكس عقارب الساعه. يبقى مع عقارب الساعه بيكون دايما من ايه؟ وعكس عقارب الساعه بيكون دايما من ايه؟ بالموجب. يبقى اللي مع الساعه سالب واللي عكس الساعه موجب. وانا ما بحلش بالكلام ده، ماليش دعوه لا عكس ولا مع، انا بالفهم. اتفقنا؟ انا بعمل زاويتي، لقيته ماشي اول ثاني ثالث رابع يبقى موجب، لقيته ماشي رابع ثالث ثاني اول يبقى ايه؟ سالب. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ سهل الموضوع ده؟ سهل الزاويه الموجعه؟ عرفنا يعني امتى بالموجب وامتى بالسالب؟ لو ماشي اول ثاني ثالث رابع يبقى ايه؟ موجب. طب ماشي العكس رابع ثالث ثاني اول يبقى ايه؟ سالب. في مشكله في الكلام ده؟ تمام يا شباب. نيجي بعد كده زاويه في الوضع القياسي. يعني ايه يا سلمى زاويه في الوضع القياسي؟ لازم الاقي حاجتين يا ياسمين. اول ما يقول لي زاويه في الوضع القياسي يا هبوز لازم الاقي كام حاجه؟ حاجتين. يعني ايه يا مستر زاويه في الوضع القياسي؟ هو انا مش لسه قايل لك انه اهم حاله ان اي زاويه بتبدا من الجزء الموجب من محور السناب؟ الزاويه دي ساعتها كده في الوضع القياسي. اي زاويه لازم تلاقيها بتبدا من هنا، لازم تلاقي راس الزاويه يكون نقطه الايه؟ الاصل. لازم يا مستر راس الزاويه يكون نقطه الايه؟ ماشي يا جنى؟ لازم راس الزاويه يكون ايه؟ نقطه الاصل. ماشي يا مستر. ولازم تاني حاجه الضلع الابتدائي بتاعها. الضلع الايه؟ اللي انا ببدا بيه الزاويه، اللي هو ده يكون مين؟ يكون الجزء الموجب من محور الايه؟ السينات، يعني يكون ده اللي انا ببدا بيه. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اي زاويه راسها نقطه الاصل والضلع الابتدائي بتاعها الجزء الموجب من محور السينات تكون في الوضع الايه؟ القياسي. يبقى الضلع الابتدائي بتاعها يكون الجزء الموجب من محور الايه؟ هديك زاويه حالا وانت تقول لي هي في الوضع القياسي ولا لا، لازم الشرطين يتحققوا يا سمير، ماشي؟ ركز يا طارق. الزاويه اللي قدامي دي زاويه الثيتا دي في الوضع القياسي ولا لا وليه؟ دي في الوضع القياسي ولا لا؟ هتقف هتسال نفسك سؤالين، هل راس الزاويه هو نقطه الاصل؟ هل الضلع الابتدائي بتاعها هو الجزء الموجب من محور السينات؟ يبقى دي كده في الوضع الايه؟ اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ طب بص الثانيه يديك زاويه كده ماشي؟ اختها صح؟ طب بس بص بقى معايا اللي هيفرق يا مستر السهم هو اللي هيقول ايه؟ يعني انا هنا ما كنتش اقدر اقول هي في الوضع القياسي ولا لا لما اشوف السهم. بص السهم طلع من هنا لهنا. يبقى مين الضلع الابتدائي؟ اهو يا مستر ده كده الضلع الابتدائي. هل الضلع الابتدائي هو الجزء الموجب من محور السينات؟ يبقى دي كده مالها في الوضع القياسي. طب بص اختها دي هي دي، بس اعمل لي السهم ايه بقى؟ كده. هل دي كده في الوضع القياسي؟ تعال نسال نفسنا يا رنا. هل راس الزاويه هي نقطه الاصل؟ طب فين الضلع الابتدائي بتاع ده؟ ده الضلع الابتدائي صح؟ هل الضلع الابتدائي هو الجزء الموجب من محور السينات؟ لا، يبقى دي كده مش في الوضع الايه؟
عشان الضلع الابتدائي بتاعها لازم يكون هو ده. مش انت عندك 4 اسهم زي دول كده، لازم الجزء ده يكون هو الضلع الابتدائي. ده لازم يكون هو الضلع الابتدائي، لازم ده يكون الضلع الابتدائي، لازم ده يكون الضلع الابتدائي. لو لقيت ضلع ابتدائي غير ده يبقى دي كده مش ايه؟ مش في الوضع القياسي. اتفقنا يا اسماء؟ هرسم لك واحده وانت تقول لي في الوضع القياسي ولا لا. ماشي؟ الازرق اهو. الزاويه دي كلها اسمها سيتا اهي. ماشي؟ انا لسه ما اقدرش احكم. هل رأس الزاويه ونقطه الاصل؟ طب عملت لك السهم كده. يبقى مين الضلع الابتدائي؟ يا مستر الضلع الابتدائي. هل هو الجزء الموجب من محور السينات؟ اهو. صح ولا مش صح؟ يبقى دي كده في الوضع القياسي ولا لا؟ في الوضع القياسي ليه يا ندى؟ عشان رأس الزاويه هو نقطه الاصل. والضلع اللي انا ببدأ بيه السهم هو الجزء الموجب من محور السينات. يبقى دي كده في الوضع القياسي. يلا يا رنا. مديك واحده ايه؟ ماشي؟ وادي السين وعامل لك السهم كده. هل رأس الزاوية هو نقطة الأصل؟ طب فين الضلع الابتدائي بتاع ده؟ يا مستر اهو السهم بادئ من هنا اهو. هل الضلع الابتدائي هو الجزء الموجب من محور السينات؟ لا، يبقى دي كده مش في الوضع الايه؟ القياسي. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا. يلا يا ندى. يلا واحد. عملت لك زاوية جاية كده. ماشي؟ مش في الوضع القياسي. اول ما شفتها قالت لي مش في الوضع القياسي. اشمعنى؟ عشان رأسها مش على نقطة الأصل. حتى لو كان بادئ من الضلع الايه؟ الابتدائي بتاعها من الجزء الموجب لمحور السينات، يبقى دي كده مش في الوضع القياسي. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا. طب واحدة كمان. عمل لي سهم كده، طبعا هي رأسها نقطة الأصل اهي، ماشي؟ وقام عامل لي كده. وقام قايل لي عامل لي سهم كده. هل دي في الوضع القياسي ولا لا؟ ما تزودش وتحمل على نفسك تفكير كتير. انت ليك سؤالين يا دعاء تسالهم لنفسك. هل الزاويه اللي بالازرق دي رأسها نقطه الاصل؟ فين الضلع الابتدائي بتاعها؟ اهو يا مستر. هل هو الجزء الموجب من محور السينات؟ يبقى دي الرسمه دي كده مالها في الوضع القياسي. اتفقنا يا جنة؟ في مشكله في الكلام ده؟ سهل الكلام ولا صعب؟ سهل. يبقى لحد دلوقتي يا مستر احنا عرفنا يعني ايه ضلع ابتدائي ويعني ايه ضلع نهائي عن طريق السهم. وعرفنا بنقرا ازاي الزاويه الموجهه. يبقى تعريف الزاويه الموجهه هي زاويه ليها ضلع ابتدائي ولها ضلع نهائي متوجهه ومظبوطه. وعرفنا ان لما بمشي من الاول للثاني ثالث رابع بيبقى بالموجب، ولو مشيت رابع ثالث ثاني اول بيبقى بالسالب، وكتبت لك جنبهم مع وعكس عقارب الساعه. وعرفنا يا مستر ان انا بقيت الزاويه بتبقى ب 360، وعرفت امتى بتكون بالموجب وامتى بتكون بالسالب. وعرفت يعني ايه زاويه في الوضع القياسي. يعني ايه الزاويه في الوضع القياسي؟ حاجتين، لازم يكون راس الزاويه نقطه الاصل. رقم 2 لازم يكون الضلع الابتدائي يكون الجزء الموجب من محور السينات. واخدنا شويه رسومات عليها عشان نبقى عارفينها. نيجي بعد كده الزوايا المتكافئه. يعني ايه زاويتين متكافئتين؟ اتفقنا؟ هحفظها لك على طول، هي سهله بس هفهمها لك الاول. ماشي؟ ركز بقى معايا كده. يعني ايه زوايا متكافئه؟ زاويتين متكافئتين. ايه الزوايا المتكافئه؟ بيكون ليهم نفس الضلع الابتدائي، لهما نفس الضلع الايه؟ الابتدائي. يعني بادئين من نفس المكان. كده كده ادام في الوضع القياسي بيكونوا بادئين من نفس الايه؟ المكان. يعني بادئين من نفس الضلع الايه؟ الابتدائي. ولهما نفس الضلع النهائي. ولهما نفس الضلع النهائي. ما هو كده قد بعض. انا هقول لك. بص كده معايا، ادي المحاور بتاعتي اللي انا هشتغل عليها على طول. اتفقنا؟ زاوية كام دي؟ صفر 90 180 190. الناس معايا والله العظيم في ثانية ثانوي أول ما بنيجي نحل في حساب مثلثات بتلاقيهم بيقيموا وكتبوا الكلام ده. الرسمة دي بالنسبة لهم خلاص حفظوها. طول السنة في حساب المثلثات ترم أول وترم تاني كاتبينها. بقت خلاص محفوظة بالنسبة لهم. اتفقنا؟ بتركز معايا عشان الرسمة دي أنت هتعيش عليها على طول. كل شرحنا هيبقى عليها. مهم. أنا عندي زاويتين. ماشي؟ هنفترض عربيتين ماشيين في مسار دائري. ماشي؟ الزاوية الأولانية طبعا احنا بادئين من الضلع الابتدائي أهو. عشان تكون زوايا متكافئة لازم يكونوا بادئين من نفس الضلع الابتدائي، صح يا أسماء؟ واحد مشي بالعربية بتاعته باللون الأزرق أهو من أول الصفر وقام ماشي لحد الكيلو كام؟ 90 وقام وقف هنا.
يبقى ده الضلع الابتدائي بتاعه وده الضلع الايه؟ النهائي بتاعه، صح ولا مش صح؟ عايز واحد بيكافئ الراجل ده، بيكافئ الزاويه دي اللي هي بكام؟ ب 90 دي، ماشي؟ واحد جيب اللون الاحمر طالع من نفس الطريق، طالع منين؟ من نفس الطريق، اتفقنا؟ اهو من الصفر برضه، وقام جاي واقف عند مين؟ ال 90. ده بيكافئه ولا ما بيكافئوش؟ بس يعني ال 90 بيكافئها كام؟ 90. ما ده الطبيعي، ال 90 بيكافئها 90 زيها، وال 70 بيكافئها 70، وال 50 بيكافئها 50، انت ما عملتش جديد، تمام؟ لا بص بقى على جديد. يبقى ال 90 اللي بالازرق عايز واحد بيكافئها قدها، فانا قمت قايس لك زيها. قلت لي يا عم ايه الجديد؟ ما هي صح ولا مش صح؟ لا انا عايز حاجه بتكافئ ال 90 بس غير ال 90. قلت لك ماشي، تعالى نشوف بقى نكمل اللعبه. الراجل ده مشي كام؟ 90. ها؟ لف 360 بس عايز اوقفه عند ال 90. زود تاني كام؟ 90. الراجل ده لف قد ايه؟ لفه ب 360 وقام مزود 90. يعني 90 زائد 360 يبقى كام؟ يعني مين اللي بيكافئ ال 90؟ ال 450. طب في حاجه ثانيه بيكافئها؟ في بيكافئها. الراجل قلنا في لفه ثانيه حوالين نفسه. يعني هيزود كام؟ 360 هتبقى كام؟ 810، صح ولا مش صح؟ طب عايز حاجه ثانيه بيكافئها، هتلف لفه هتلف لفه هتلف لفه هتلف لفه، يعني هتفضل تزود كام؟ 360. يبقى من الاخر كده خلصت الكلام، اول ما يديك زاويه ويعوز اللي بيكافئها تفضل تزود 360. طب بص، يبقى انا يا مستر اكتب كده عندك على الحاسب، انا هديك زاويه وهات اللي بيكافئها. زاويه قياسها 100، هات اللي بيكافئها، زود على 360 بصيعه 400 وكام؟ ماشي، ادي واحده بالكفاءه، عايز واحده كمان بالكفاءه، زود تاني 360 وقول لي 920 طلعت كام؟ 820. عايز واحده تاني بالكفاءه، زود تاني 360 1180. عايز تاني واحده بالكفاءه، زود تاني 360 1540. يبقى الزوايا اللي بتكافئ يا هنا كتير، هتفضل تزود يا دعاء 360 360 360. ماشي يا ايمان؟ اي زاويه اديها لك يا عاليه، عايز الزاويه اللي بالكفاءه تفضلي تزودي 300 وممكن حاجه كمان تاني، وممكن اطرح 360. يعني ايه مستر تطرح 360 كده؟ احنا فهمنا اللفه دي صح؟ يجي واحد باللون الاسود، عربيه اهي باللون الاسود، ركز معايا. طبعا اللي بالازرق كان مشي 90 وجبنا له كذا واحد بيكافئوا بالاحمر صح؟ يجي اللي بالاسود بيقول لي ايه؟ مش انت عايزني اكافئها؟ يعني عايز يكون نفس الضلع الابتدائي ونفس الضلع النهائي، قام لافف من العكس، قام ماشي من هنا بس مشي بالايه؟ بالعكس، وقام جاي هنا. الراجل ده مشي كام؟ مشي 90 وكمان 90 وكمان 90، يعني مشي قد ايه؟ 270 بس بالايه؟ بالسالب. يعني دي بالكفاءة ولا ما بيكافئهاش؟ اطرح كده 90 ناقص 360. اطرح كده 90 ناقص 360. هي سالب 200، سالب 270. 90 ناقص 360 كام عندك؟ هي ولا مش هي؟ يبقى في زوايا، اي زاويه لو عايز تجيب اللي بيكافئها زود عليها 300 او اطرح منها 300. موضوع سهل جدا، تافه في اولى ابتدائي. اي زاويه يطرح هيديها لي، يقول لك انا عايز اللي بيكافئها، يا اما تفضل تزود 360 يا اما تفضل تطرح 360. في اي مشكله في الكلام ده؟ انا هديكم زاويه اهو، زاويه قياسها وليكن 80 درجه. عايز واحده بتكافئها بالموجب وواحده بتكافئها بالايه؟ بالسالب. والله اللي بالموجب هتقوم قايل لي 80 زائد 360 طلعت كام؟ عايز واحده بتكافئها بالسالب، 80 ناقص 360 طلعت كام؟ سالب 200 وكام؟ و80. مفهوم الكلام ولا مش مفهوم؟ هو حد يبدا ب 360، انا ببدا بالزاويه اللي هو كان ايه؟ اداهاني، ببدا بالزاويه اللي هو. طب عايز واحده تاني بتكافئها بالموجب، زود تاني 360. عايز واحده بتكافئها بالسالب، اطرح 360. ده في اي مشكله؟ سهل الكلام ولا صعب؟ يبقى الزوايا المتكافئه بيكون ليهم نفس الضلع الابتدائي ونفس الضلع النهائي. وخلاصه الكلام يا جنى، اول ما يديك اي زاويه يقول لك انا عايز اللي بيكافئها، يا اما تفضل تزود
360 يا اما تفضل تطرح 360. صور السبوره عشان همسح حته بس واقول لك على جزئيه نعملها. صور بس السبوره. صور يلا سبورتك كده. صورتي فاهمين الكلام ده؟ بص هي بقى صغيره كده. بصوا يا شباب، نقطه بقى عشان الفهم. انا خلاص الدرس بتاعي خلص كده في الحته دي، ماشي؟ الحصه الجايه بس اقول لك حته بسيطه بتاعت الاربع من كام لكام والجو ده اصلا احنا يعتبر قلناه، وندخل على الدرس التاني. اتفقنا؟ ركز بقى كده معايا. هو انت عندك الاربع تربع بادئين من كام لحد كام؟ بادئين من الصفر لحد 360 صح؟ صح ولا مش صح؟ ركز معايا. لو هو ركز بقى معايا اداك زاويه ماشي كبيره شويه، اداك زاويه وليكن ب 800 وقال لك انا عايز زاويه بتكافئها بالسالب. عايز زاويه بتكافئها بالايه؟ سالب. اكتب عندك 800 واطرح منها 360 وقول لي الناتج كام؟ 440 بس دي بالموجب، لسه انا عايز سالب. اطرح تاني 360 وقول لي ها 83 لسه بالموجب. اطرح تاني 360 كم؟ سالب 280 بس يا عم. ادي اللي بيكافئها بالايه؟ بالسالب. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ طب مديك زاويه بسالب 500 وعايز اللي بيكافئها بالموجب، اقوم جاي مزود عليها 300. اكتب سالب 500 زائد 360 كام؟ انا زودت 360 لقيتها لسه بالسالب، قمت مزود عليها تاني 360 طلعت كام؟ 220. اتفقنا؟ كله معايا بيشغل آلة حاسبة وبيتعامل معايا. سالب 500 زود عليها 360 وقول لي بكام؟ زود واحدة 360. سالب 500 زائد 360 يساوي طلعت كام؟ سالب. ما تدلعهاش، هي سالب قولي لي سالب. سالب 140 لسه بالسالب وانا عايزها بالموجب. زودي تاني 360 وقولي لي طلعت بكام؟ 220 صح كده؟ خلاص يبقى انا كده جبت الزاويه بالكفاءه بالايه؟ بالموجب. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا صح الكلام؟ كله بقى معايا، كله معايا، كله معايا. طب اسمع الجمله اللي انا هقولها لك دي. بص يا ايمان، اديني زاويه بكام؟ ب 800. بيقول لي ايه بقى؟ بص يا سلمى، اداني زاويه ب 800 وقال لي انا عايز زاويه بتكافئها بالموجب. والله انت لو زودت عليها 360 فالناتج هيكون بالموجب، وبرضه لو طرحت منها 360 فالناتج هيكون برضه بالايه؟ بالموجب. بالموجب، ما هي 800 كبيره، فلما تطرح منها 360 برضه هيديني زاويه بالموجب. فدي صح ودي صح. بس يجي يقول لي ايه بقى؟ اديني زاويه 800 بيقول لي عايز اصغر قياس موجب. يعني ايه مستر اصغر قياس موجب؟ هفهمك. يعني ال 800 دي انت هتطرح منها 360 هتكون لسه كبيره، فهتطرح منها امشي معايا بس واحده واحده يا رندا ماشي؟ بالآلة الحاسبة امشي معايا من الاول. 800 ناقص 360 800 ناقص 300 ها؟ 440 لسه كبيره. انا عايز الزاويه تكون هنا، ادام اصغر قياس موجب لازم تبقى ما بين الصفر و 360 ها؟ اطرحي تاني 360 80. هي ال 80 لو انا جيت اطرح منها تاني 360 هدخل في الايه؟ السالب. لا هو عايز اصغر واحد موجب يبقى هي ال 80، لان لو طرحت بعد كده هدخل في الايه؟ يبقى هنا اقف عند ال 80. يبقى مين اصغر قياس موجب لل 800؟ هي ال 80 درجه. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ طب خد دي زاويه بسالب 500 ماشي؟ عايز بيقول لك ايه بقى؟ اكبر قياس سالب. اكبر قياس ايه؟ سالب. يعني اخر واحد يعديك قبل الموجب بقى. هات السالب 500 زودت على 360 كده سالب 140. هو انا لو جيت ازود على السالب 140 هيدخلني في الايه؟ في الموجب. لا يبقى هو عايز ده اخر واحد سالب اللي هو اكبر واحد يعني في السالب. اتفقنا؟ يبقى هو بكام؟ السالب 140. لان انا لو جيت ازود بعد كده يدخلني في الايه؟ في الموجب. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟
اتفقنا. تمام؟ اخر نقطه بقى نقولها كده في ثانيه. خلاص هي على نفس الكلام اللي احنا بنقوله. قولي عايز تقولي ايه؟ عايز نقول لا بزود عليه، هو لو السالب نقصت منه هينزل لي في السالب تاني. صح ولا مش صح؟ اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا. تبقى معايا. بصوا معايا يا شباب. هو احنا اتحلم من شويه رسمنا الرسومات دي، وقلنا الربع الاول من كام لكام؟ من الصفر 90، ده الربع الايه؟ والربع الثاني من كام لكام؟ والربع الثالث من كام لكام؟ وربع الربع من كام لكام؟ من 270 لحد 360. انا هقول لك حالا زاويه وانت تقول لي بتقع في الربع الكام. اتفقنا؟ زاويه قياسها 40. زاويه قياسها 100. زاويه قياسها 300. رابع. ماشي؟ زاويه قياسها 250. زاويه قياسها 110. تاني 110 اهي. ماشي؟ 110 اهي. زاويه قياسها 90. 90 دي بتقع على المحور صح؟ بيبقى اسمها زاويه رباعيه. اسمها زاويه ايه؟ لما تلاقي زاويه يا جنة بتقع على المحور اسمها زاويه يا جنى. زاويه 180 بتقع في الربع الكام؟ يا مستر اسمها زاويه رباعيه. زاويه قياسها يا حبيبه 270 اسمها زاويه رباعيه. انا بتقع على الايه؟ على المحاور. طب خد بقى دي كده. زاويه قياسها 800 بتقع في الربع الكام؟ ايه الاكيد ده؟ بص معايا زاويه قياسها كام؟ 800. هي كبيره. انا عشان اعرف هي في الربع الكام يا ايمان لازم تكون ما بين دي وايه؟ الصفر و 360. طب ما تطرح منها. اطرح لي كده من 800 اطرح 360. لقيت الزاويه لسه كبيره. قمت طالع تاني 360 لقيتها كنا جايبينها من شويه بكام؟ 80 دي في الربع الكام؟ هديك زاويه واشوف مين اسرع واحد هيجيبها. ماشي؟ اتفقنا؟ زاويه قياسها 1300 بتقع في الربع الكام؟ تفضل تطلع 360 بسرعه لحد ما تبقى من 0 ل 360. قول لي في الربع الكام؟ زاويه قياسها 1300 افضل اطلع. طلع بكام في الاخر؟ 220 في الربع الثالث. طلع كده عند الكل. برافو عليك يا فرد. برافو عليك. يلا واحده كمان ونشوف. ماشي؟ زاويه قياسها سالب 750. سالب 750 هفضل بقى ازود عليها لانها سالب. هفضل ازود عليها. تطلع ب 30 يا مستر. طلع بكام؟ سالب 30. انا مش عايز بالسالب. انا مش عايز بالسالب. انا عايز عشان اعرف الربع هتبقى من 0 ل 360. الربع اللي هي بكام يعني؟ طلع ب 330. فهمنا؟ وانا عشان اجيب الزاويه في الربع الكام لازم تكون ما بين الصفر وال 360. فلو فضلت بالسالب زود عليها تاني. يلا معايا. زاويه قياسها سالب 1000. سالب 1000 قولي بتقع في الربع الكام؟ هفضل ازود 360. سالب 1000 بتقع في الربع الكام؟ انت بقول لك يا ابو حميد انت عمال تحاول تشغلها كده كانك بتحسب في دماغك. اصدمني كده انت بتحسب في دماغك. ها؟ انت هتحسبها بدماغك؟ اشتغل. ها؟ طلعت بكام يعني؟ 80. اتفقنا؟ يبقى لما يقول لك زاويه بتقع في الربع الكام بتفضل انت تعمل ايه بقى؟ عايزها من 0 ل 360. لو هي كبيره تفضل تنقص منها، ولو هي بالسالب صغيره تفضل تزود عليها لحد ما تبقى هنا. ولو بتقع على ال 90 وال 270 وال 180 اسمها زاويه رباعيه. اتفقنا؟ اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اتفقنا. الواجب بقى بتاعك